سلام les mamies، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات جيت ندير لكم وصفه تحتفظوا بها لشهر رمضان ان شاء الله، وديروها يعني الوصفات تاعكم تاع كل يوم، طبخ ديالكم. اللي يحب الحار نقول له يشاهد هذا الفيديو، واللي ما يحبش الحار غير يبعد هذا la vidéo، parce que هذا الحار اللي شريته اليوم راهو حار سم، يعني حضروا روحتيكم، حضروا يديكم وعينيكم وولادكم. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا البنات، القفازات ضروري لازم تلبسوهم، parce que علاش قلت لكم اللي عنده حساسية في يديه ولا ما يحملش الحار ولا راهو يعني ما ننصحش به. Voilà parce que حار. انا حتى درت هادو وقالوا لي يعني اللي شراوه وداروا الوصفة هادي وكامل قالوا لي بلي بالك يديك et tout. صافي ننصحكم بلي ديروا القفازات ضروري، ما تقوليش لا لا يدي normal انا مولفه بالحار ولا. L'essentiel البنات هكا تغسلوه تشلوه مليح من الغبرة تاعو et tout، وتنحوا له هذيك الزريعه لداخل. Voilà تجيبوا l'hachoir تاعكم تخلطوه، ترحيوه مليح. Voilà هنايا ما تخلوهش يترحى مليح مليح، يعني يترحى يقعد هكا كيبان، يعني يبان des petits morceaux هكا يبانو. Voilà كيما راكم تشوفوا هنايا، راني قربت لكم مليح الكاميرا هنا باش تشوفوا كيفاش يولي شغل ما يوليش هكذاك سائل. Voilà هنا تجيبوا الاخر تاعكم الاناء ديالكم تفرغوا كامل فيه، وتكونوا البنات وجدتوا هنايا، تكونوا عندكم بلارات تاع الزجاج، تكونوا عقمتوهم غسلتوهم مسحتوهم bien، جيبوا وخلوهم باش نقول لكم à la fin كيفاش ديروه. هنا البنات ديروا الزيت تاع الطبخ normal وزيت الزيتون والملح. Sinon ولا ما عندكمش زيت زيتون معليش زيت تاع الطبخ، هنا نديروهم à la fin ما نديروهمش في ال début. Voilà هنا البنات كيما راكم تشوفوا درت زيت، كمية تاع زيت زيتون، كمية تاع زيت الطبخ normal والملح. والاضافات اللي راح نديرهم انايا كيما فلفل كحل وكمون، هادوك اختياري، اللي يحب يديرهم يديرهم، اللي ما يحبش ما يديرهمش. Voilà البنات هنا راني درت الكمون ودوكاتيك نزيد ندير الفلفل الكحل. وهنا البنات تكونوا عندكم قوالب تاع السيليكون، اللي يحب يديرهم في القوالب تاع السيليكون ومن بعد يخليهم في الفريغو يتجمدوا، ينحيهم يديرهم في les sachets congélation يحتفظ بهم هكذاك كميات صغيرة، وباش تشدلكم ما يشدلكمش بزاف لي تساع في الفريغو كيما راكم تشوفوا هنايا. دوك نجمدهم ومن بعد نديرهم في les sachets congélation. وهنايا كيما قلت لكم هذوك البلارات وجدتهم، درت لهم الزيت واحتفظت بهم. ديروهم الوصفات تاعكم ونقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.